صباح الخير عليكم، مرحبا بكم سيغ لا شين يوتيوب لا بيل اسيت دي زد. راني معاكم اليوم باش نديرو دي كريب صالي، نديروهم دي كريب فارسي على فيوند هاشي ونشوفو لا ميثود اون فا لي فير رولي. دونك ومن بعد نشوفو كيفاش او فور اي ا ميزور نافونسيو في لا ريسيت اون فا فوار كومون لي بريباري. نجيو نشوفو المقادير واش عندي لهنا. بوغ لي زانغريديون عندي 3 زوت، 3 حبات ولاد الدجاج، عندي زوج مغارف كبار تاع الزيت نورمال، 2 كيارات سوب دويل، عندي 250 غرام دو فارين، 250 غرام تاع لا فارين. وهنايا واش عندي ان ميلونج حليب وماء. هنا عندي نص ريتله، دونك ندير 4 ريتله حليب و4 ريتله نكملو ما حتى نلحق نص ريتله. عندي الملح بيان سور، وعندي شويه سكر باش يتحمروا لي كريب ديالي. نبداو بسم الله. واش حندير؟ ندير نسبق هي نورمالمون نبداو بلا فارين، لا فغي غوسيت تاع لي كريب نبداو بلا فارين ومن بعد نبداو بالعقل ما انا تغبني هكذاك صافي في بوكو دو غرومو. صافي واش ندير؟ نبدا بلي ليكيد اون بروميير. واش ندير؟ نفقس ولاد الدجاج ديالي، نبدا بلي زو. فوالا كيما قلت لكم 3 حبات ولاد الدجاج نسبق فيهم هما الاولين. فوالا ندير شويه ملح كوم سي دي كريب صالي، ندير هكداك اون كويار كافي. فوالا وندير تاني اون كويار كافي تاع السكر pour avoir la coloration هذيك تاع لي كريب. ونزيد زوج مغارف كبار تاع الزيت. فوالا نخلط كلش بالفوي، مع الاول نخدم بالفوي ومن بعد نديرو حاجه واحده اخرى. فوالا نخلط شويه، نزيد الحليب والماء لو ميلونج هذاك، نخلط كلش. ونجي نزيد لا فارين. وشنو هنا لا فارين يلفو لا تاميزي وندخلها بالعقل برك ماشي على ضربه. فوالا وندخل. هذه هي لا ريسيت تاع لي كريب صالي و سكري، سي لا ميم شوز. وشنو كيكونوا سكري نديرو زوج مغارف كبار تاع الماكله تاع السكر. دونك وليو ندير غير شويه سكر، ندير 2 كيير ا سوب دو سكر و اون بانسي دو سيل. فوالا نكمل au fur et à mesure لا فارين ديالي. هنا راكم تشوفوا عندي لي غرومو، نكملها بالباتور ولا بلو بي باش يروحوا لي هاد لي غرومو. سينو نعاود نجوز في الصفايه هكذايا. فوالا باش نحي هادوك لي غرومو كامل. فوالا pour faire simple ما جبت الغوبو. نعاود نصفيها الصفايه بالعقل. فوالا باش نحي لي غرومو هادوك. فوالا وهادو اللي راهم هنا نحلهم بالمغرف هكذا كيما راكم تشوفوا. فوالا وفي مزيان جوزهم باش نحي لي غرومو تاع. هذا هو لو سكري باش يجو لي كريب ديالنا بدا بلا لي غرومو. فوالا نعاود نجوزهم في الصفايه هكذا حتى نكمل لا كونتيتي. فوالا راني صفيت لي كريب ديالي كامل، نحيت لهم كامل لي غرومو، نخليها تريح اون دوري دو نقولوا نص ساعه ماكسيموم entre 20 et une demi-heure. نخليو لا بات ديالي تريح قبل ما نطيبوهم.
لو طون لا بات تاع كريب ديالي راهي تريح، نجي انا نوجد لا فارس تاع لي كريب. واش عندي هنا شويه زيت، درت له شويه زبده كيما راكم تشوفوا، عندي حبه بصل كبيره قطعتها هكذايا رقيقه، دونك بور لويل ان اونيون ايمانسي، عندي فيوند هاشي، عندي 3 سنينات توم مرحيين، 3 غوس داي، عندي 2 حبات طوماطيش رابيتهم كبار يكونوا ملاح شويه، دونك 2 طوماط رابي، وعندي مغرف تاع طوماط كونسونطري، اون كويير سوب تاع طوماط كونسونطري. جو دي لي كلش في الطوماطيش ديالي. بور لي زيبيس ما حاش ندير، حندير فلفل كحل بافغ نوار و بابريكا، هذا واش حندير كوم ايبيس. اللي حاب يدير حاجه وحده اخرى يدير. بون واش نسبق، ندوب الزبده ديالي ونقلي البصل تاعي. فوالا هنا بخي ما تقلى البصل ديالي كنت زدت لا فيوند هاشي ديالي، زدت لا طوماط رابي هذيك ومع لا طوماط كونسونطري. نجي ندير لي زيبيس، نملح شويه، ندير فلفل عكري هكداك اون دومي كويير ا كافي، ونزيد ندير شويه نتاع فلفل كحل. نخلط كلش، فوالا نخلط كلش ونخلي نخلي الاخر ديالي لا صوص ديالي الحم يطيب ولا صوص الغيدوي. لي كريب ديالي نريحو، نجي نخلطهم بيان، نحكم اون لوج هي اللي راح نخدم بها. كي تسخن المقله ديالي نجي نحكم هكذا سوبالان ولا اسويتو، نكون درت له شويه زيت، ونجي ندهن به هكذايا المقله ديالي باش لا كريب ديالي elle se décolle facilement. نحكم اون لوج تاع لاباريل ديالي، فوا رابيد باش ما طيبليش بالخف، وندورو كامل، فوالا ندورو كامل في لابوال ديالي هكذا كيما راكم تشوفوا، ونخليه يطيب. فوالا ونخليها طيب، صافي دي بول ça va se décoller وحدها. لا كريب هام لي بول، دوك لا كريب elle va se décoller وحدها. هاي ليك هنا طابت، فوالا نجي نقلب لي كريب ديالي، انا نقلبهم باليد وكل واحد كيما تساعدو لا مانيير ديالو باش يقلبهم. فوالا نزيد نطيبها دو لوطر كوتي، ça prend pas beaucoup de temps de l'autre côté، يا ربي شويه واحد une trentaine de secondes ولا كريب راهي طيبه. فوالا ها هي لا كريب ديالي كيما راكم تشوفوا فيها راهي طيبه. فوالا هنايا نجي المونتاج تاع لي كريب ديالي. قبل اونتر طون واش كنت درت، كنت وجدت اون بيشاميل هنايا اون بيتيت كونتيتي. واش درت مغرف كبيره تاع الزبده، دوبتها وزدت لها مغرف كبيره تاع لا فارين، وجي ديلوي افيك 4 ريتله حليب، خلط كلش وحطيتها سور لو فو حتى عقادت كامل ولات هكذايا. كي كملت واش درت لها هنايا، درت لها شويه ملح، شويه فلفل كحل، وشويه نوع دو موسكات جوست طيب. فوالا هذا واش راني دايره فيها بور لو مومون. هام لي كريب ديالي، هاي ليك لا فيونداشي ديالي. نبداو في المونتاج ديالنا تاع لي كريب. واش ندير هنا، نحكم لي كريب ديالي اون بار اون، فوالا ونبدا لو مونتاج. هنا ندنيو لهنايا، نحكم اون كريب نحطها هنا، وندير اون كونتيتي تاع لا فيوند هاشي اي جو ليتال هكذا كامل، ما نكترش بزاف باسكو نحط جو في سوبربوزي اون اوتر كوش تاع لي كريب، ونعاود ندير هاد لوبيراسيون، نعاودها بلوزيور فوا حتى يكون عندي ان بودا هكذا حربوش. فوالا ها هي، ونجي جو راب ان بو دو فروماج.
Voilà. نعرف شويه fromage على la viande hachée ديالي. Voilà. نجيب une deuxième crêpe هنا نعاود نحطها فوق. Voilà. نحط la crêpe ديالي encore فوق الاولى et je fais la même chose. Voilà. راني درت 4 crêpes عمرتهم. نجي دوق نروليهم باش نديرهم بودان. فوالا هاوليك لو بودان ديالي راني درتو. نجي نقطعو باش نحطو في لو بلا ديالي. نحكم موس ونقطع هكذا بالعقل délicatement. Voilà. هكذا ونسيي نستفهم في لو بلا ديالي. نزيد نقطع. Voilà. ونبلاصي encore. Voilà, c'est une façon différente de farcir et de préparer les crêpes salées. Voilà. نجيب نحكم الوكله ديالي باش تبان لكم هنا. راني قطعتهم. نجي نحط هاد لا بارتي اللي راكم تشوفوا فيها هنا ونحطها نكاليها. هادي نحيها نحطها مع الاخر باش يجوني شابين. فوالا نكالي هاد لا بارتي مع لوطر بودا. فوالا هكذا هذا لو بو لي ديرني بو نحطوهم هنايا. نزيد نحط هادي معاهم. فوالا باش دير لنا هادوما كي صغار دير لنا وحده. فوالا ونجي نحكم لا بيشاميل ديالي نديروها ليجيرمون عاقده كيما راكم تشوفوا فيها. نحط une cuillère à soupe sur chaque roulé de crêpes هكذا. et je râpe un peu de fromage من الفوق. voilà. يدخلوا الفوق شويه جوست باش يتغراتيناو باسكو هنا واش عندي كلش راهو طايب. ça prendra maximum 15 minutes هكذا à 180 degrés. ولي crêpes راهم واجدين. voilà هاملك لي crêpes ديالي راهم وجدوا. elles sont bien gratinées. voilà. خليتهم يربيو une quinzaine de minutes في الفور. voilà. هنا je les ai accompagnés de quelques frites. sinon وحدهم avec une bonne salade ça fera l'affaire. voilà. j'espère عجبكم vraiment بنان. une façon différente de préparer vos crêpes. إن شاء الله يعجبكم وإن شاء الله تسيوهم et à une autre recette إن شاء الله.